شي صفقة زياش. حيت اول زياش. صفقة في تاريخ الكره المغربيه. واشريف راه مشى للدوري التركي وما نجحش. وراه احسن لاعب دابا في تاريخ الكره المغربية كتجيبوا الوداد ماليا وتسويقيا، وديروا بحالنا. ودابا بنادم عندنا احسن صفقة في التاريخ، وعباد الله باقي كتهضر. ما بغاوش هما يجيبوا. وصفقوا وتفرجوا وديروا بحالنا. ما بغاوش هما يجيبوا لاعب. الشركة دير واش انا جبت لك لعاب، الشركة هي فلوس، عندك لعاب دابا طلعات القيمة السوقيه، راه كانت الفرق لا خاصها دير. شوف، انا كل شيء ماشي لا، الفرق كامله، الفرق كاملة تجيب بحال الصفقات. يديروا ازمه. لا، ما كاينش ازمه، ما كاينش ازمه. راه كتجيب 15 لاعب، كتجيب 20 لاعب في العام. راه سير سول. ما وصلتش. والفرق راه كتسالي في العام، كطيح deuxième division وكتلقى عندها اربعه، غنوريك اربعه. ما بغيتيش. هذاك يعني واخا ما تجيبش لاعبين بقيمة كبيره. شنو هي؟ طلعوا ولاد الفرقة وجبنا لاعب كره ربحتي فيه التسويقي. انت كتجيب 15 لاعب، كتجيب 20 لاعب وكتمشي litige كل واحد من هنا والفرقة كتغرقها. وشنو هي هذه؟ راه هادو هما الصفقات. كنشكر السي هشام، يتمنى اللي طلع لي la barre، ال barre طلع. اللي بغاني يجي عندنا، اللي بغى يجيب، شوف، جيب زياش، جيب لي بوفال، جيب لي غدا لاعبين باقيين سايس. في الحركه. سايس راه. لا، ما سايس راه عيط لي المنتخب. قلت لك سايس. هو راه في المنتخب، حتى هو يجي مادام عيط لي الوليد الركراكي، راه تا هو مقتنع بالاداء ديالو، باقي يعطي لي، عيط لي المنتخب. وغدا ان شاء الله غيرجع يلعب زياش ان شاء الله باذن الله. باقي كاس العالم، راه باقي صغير، باقي 32 سنه، مالو علق الصباط. وشوفوا، انا كنقولها من دابا، رسالتي للاندية اليوم. الوداد. تبارك الله. واخا انا نبقى معاك طلعه. الوداد طلعنا ال barre. التوقيت اللي جا فيه زياش. شنو؟ جبتي زياش دابا، من دابا هو كيتخلص، ما كيلعبش مع الفريق. لا. نعرفوا بابور. الراتب ديالو مع الوداد، يعني هادشي ما غيكلفش الخزينة ديالو. هادشي بلا ما نتكلم على الاداء ديالو، غير هاد 3 شهور هادي راه غتكلف الخزينة ديال الوداد واحد المبلغ اللي هو كبير. وحنا دابا الخزينة ديالو تشكيله شي واحد، درنا الصينيه، قلنا شي واحد حنا في الوداد ما عندناش فلوس نخلصوا زياش. وعندك في وها ال litige تقول لي. اخرين بقى وحنا دابا كتقابلوا بحال حنا كنمشيو نطلبوا على اللعابه باش يجيو، واللعابه راه باغيين يجيو. حنا الحمد لله عندنا على الأقل التعليق عندنا ديالك أخويا. نظره تسييريه مستقبليه، باغيين نجيبوا النجوم اليوم الكره المغربيه. كنشكر السي هشام يتمنى اليوم ماشي غنمشيو نديروا الصينية ونجمعوا، نقول لها راه جمع ليا، ولا غنقول لها غنجيب من اللعاب، باغي تجيبوا هاد اللعاب ولا راه ساوي 200 مليار، ولا باغي يجيب هاد المدرب. كنهضروش حنا. تحية للسي ناصر، الله يفرج عليه. نفس الامور كانت غاده الوداد، ما كتشكى ما والو، ما كنديروا والو، كنجيبوا لاعب كنجيبوه بالقيمة ديالو، كنمشيو كيقتنع كيجي عندنا. اليوم زياش الى جا غدا، نهار نديروا الصينية ونهار نطلبوا نقول لهم اجي راه زياش راه خصو قلبوا الجمهور، هذيك الساعة نهضروا. عندنا اليوم الحمد لله الامور كلها على ما يرام. زياش اليوم قيمة مضافه، وباقي شوف ومازال طرطق المرارة، جوج صفقات غيكونوا دابا. كنسول الأربعة باش نمشيو ودورية التعاليق ونشاركوا. زياش تيدخل يلعب زياش وغنوريك الصفقات. لا، اقراو التعاليق ديالكم ضروري. دابا انت تعرف الخبايا منين جابوا الفلوس. الحمد لله عندنا فلوسنا.